প্রতিদিনের আমল দুরূদ আকবর পর্ব 18। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুরসালিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিন নাবিয়্যিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুমিনিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুসলিমিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুত্তাকিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুজাহিদিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুসবিকিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুনজিরিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুনফিকিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুখলিসিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন সাইয়্যিদিল মুসলিহিন। اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكين. اللهم صل على محمد سيد المقربين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المربين. اللهم صل على محمد سيد المرحمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد المتعظين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المسعودين. اللهم صل على محمد سيد المرفقين. اللهم صل على محمد سيد المقبلين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد الموبدين. اللهم صل على محمد سيد الصامتين. اللهم صل على محمد سيد الشامخين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المرجوكين. اللهم صل على محمد سيد الجاكرين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المعتدين. اللهم صل على محمد سيد الفاتحين. اللهم صل على محمد سيد الشهيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الخادعين. اللهم صل على محمد سيد الجائين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد البارين. اللهم صل على محمد سيد الناحين. اللهم صل على محمد سيد الأولين. اللهم صل على محمد سيد الآخرين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد الأمين. اللهم صل على محمد سيد الأصلحين. اللهم صل على محمد سيد الأملاحين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الأجهدين. اللهم صل على محمد سيد الأسبقين. اللهم صل على محمد سيد الأكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأشرفين.
اللهم صل على محمد سيد الأنبياء اللهم صل على محمد سيد الأصفياء اللهم صل على محمد سيد الأولياء اللهم صل على محمد سيد العلماء اللهم صل على محمد سيد الفقهاء اللهم صل على محمد سيد الفصحاء اللهم صل على محمد سيد البلغاء اللهم صل على محمد سيد النصحاء اللهم صل على محمد سيد الخطباء اللهم صل على محمد سيد الصلحاء اللهم صل على محمد سيد الخلفاء اللهم صل على محمد سيد الشهداء اللهم صل على محمد سيد الشهداء اللهم صل على اللهم صل على محمد سيد الشرفاء اللهم صل على محمد سيد النقباء اللهم صل على محمد سيد النجباء اللهم صل على محمد سيد الأكلاء اللهم صل على محمد سيد الأحباء اللهم صل على محمد سيد المصبحين اللهم صل على محمد سيد المهللين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد المخبرين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد الشياحين اللهم صل على محمد سيد المبطين اللهم صل على محمد سيد المكرمين اللهم صل على محمد سيد القانين اللهم صل على محمد سيد المصطفى اللهم صل على محمد سيد المرتضى اللهم صل على محمد سيد التهامي اللهم صل على محمد سيد الحجازي اللهم صل على محمد سيد القريشي اللهم صل على محمد سيد الحرمي اللهم صل على محمد سيد الراجكي اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد المتعالمين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المستغيثين اللهم صل على محمد سيد الأسمعين اللهم صل على محمد سيد المذكرين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الراشدين اللهم صل على محمد سيد الأورعين اللهم صل على محمد البشير النذير اللهم صل على محمد المكي والمدني اللهم صل على محمد النبي العربي اللهم صل على محمد النبي التقي اللهم صل على محمد النبي الخاتم النبيين اللهم صل على محمد رسول رب العالمين اللهم صل على محمد المكرم البر والأرعاهين اللهم صل على محمد البدر التمام اللهم صل على محمد المطهر من الأصوام اللهم صل على محمد المبشر بالمقام اللهم صل على محمد ذي الشرق والأكرام اللهم صل على محمد ذي الجود والإكرام اللهم صل على محمد ذي العافية والإنام اللهم صل على محمد الأفضل الكرام اللهم صل على محمد
ذي الخلق العظيم اللهم صل على محمد ذي القلب السليم اللهم صل على محمد ذي الإذن المستقيم اللهم صل على محمد العطاء الحسيم اللهم صل على محمد ذي الجنة النعيم اللهم صل على محمد الشهيد الروح الرحيم اللهم صل على محمد الرسول المالك القديم اللهم صل على محمد ذي الكرام الأمين اللهم صل على محمد ذي الحجة المقيم اللهم صل على محمد ذي الشهيد الحكيم الكريم اللهم آتنا مرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام আমল করার চেষ্টা করবেন ভালো লাগলে লাইক কমেন্ট শেয়ার করবেন পরবর্তী পর্বের জন্য অপেক্ষা করুন ধন্যবাদ